متابعين اوفياء، مرحبا بكم في محل جلال الديكور. امي الحبيبة الغاليه، خالتي العزيزه، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو جديد، اشياء جديدة وفرنا في محلاتنا. اليوم جبت لكم article جديد كما راكي تشوفي يا امي الحبيبة الغاليه. هاوليك ال article الجديد. البارح شفنا الموديل هذا تاع الفورنو مجفف، هذا البارح شفناه البارح. اليوم جبنا موديل جديد دوك نشوفوه مع بعضنا. هاوليك الموديل الجديد، شوفي خالتي العزيزة، هذا موديل جديد خلاص. هاو كيفاش يجي كي نبيعوه لك اخاتي، يجي كيما هكذا. نكون لكم درجه درجه وتشوفوا كيفاش. ها كي نبيعوه كيما هكذا. انت يلزم تركبيه خاتي العزيزة. ها كيفاش نركبوه كيما راكي تشوفي خاتي، هذا يجي كيما هكذا. شوفي هذا ويجي هكذا خلاص يتنحى. نعاود نركبوه من دارو جديد هكذا باش تشوفي كيفاش يركب. ها كيفاش يجي يا خاتي، هذا يجي كيما هكذا. نعاود نركبوه بالواحد. ها هاي هنا ركبي الاولى، ومن بعد تجي منا تركبي الثانية، هاوليك هكذا. من بعد تركبي الثالثة منا هكذا. هاي تجي وحده بوحده هكذا، هاوليك. ومن بعد تجي الرابعة، هذيك يا خالتي العزيزة. ها كيفاش يولي كيما راكي تشوفي فيه هكذا، ويجي في القصبة مباشرة. هذيك الله يبارك ما شاء الله، حله جديدة. ها كيفاش دايرة، هاي شوف يا خالتي العزيزة، ها كيفاش يركب هكذا وتركبيه مباشرة في القصبة تاع الفورنو. هذا وفرناه جديد على كل حال في محلاتنا. هذا تاع البارح يدير 25000، اما بهذا تاع اليوم يدير 35000. ها كيفاش يجي مخدوم الله يبارك ما شاء الله، مجفف تلقيه في القصبة تاع الفرن خالتي العزيزة. هذا السعر تاعو 35، اما تاع البارح اللي شفناه ب 25000. متوفرين في زوج، 25 و 35. هذا 25000 وهذا 35000، متوفرين في زوج في محلاتنا. متابعينا وفيا نقول لكم شكرا على حسن المتابعة، انتظرونا بجديد اخر. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.